اول حاجة شنو هي؟ دابا انا وصلت كلشي مزيان ولكن حاقد. علاش حقدت؟ لانها ما وجدتش الماكلة. ما فهمتش كيفاش ما فكرتش في الماكلة. ما عنديش سوارت ديال الدار باش ندخل للدار. الماكلة شريها خليها عندك. ما يمكنش، ما يمكنش، حتى برد، انا عارفه انت ما كيعجبكش. لا والله الماكلة دابا ماشي باردة. دابا. واش في هاد اللحظة هادي؟ كنموت. والله كنموت. فكرت فيها، خص المطر ناكلو. ها؟ في المطر ناكلو، اقسم بالله تقف في المطر ناكلو. والله. ودير صبي مع هادشي الفوق، كنموت كنموت بالجوع. انا دابا ما فرحانش، فرحان ولكن الماكلة ناكل عاد نبدا السعاده. بحال اللي غيخرج من الهواء، ما يخرج، ما تخرجش من الهواء، ما تخرجش. ها شي صاد عادي، شي صاد. لا. فين هو خليفة؟ فين هو خليفة؟ اجي اجي. النظر ما كاينش، ما كتشوفش. ما غتشوفش. انا ما كنحملش هاد الجو. علاش؟ انا بالعكس. ابدا. انا هانيه. ابدا، خصوصا على ال make up. هو هو والضبابه اصلا، كاميرا مضبه. احسن حاجة هو اننا ساكنين جنب برج خليفة، حدا احنا، حدا هو، ها احنا هو هذا. ايوا غتهز راسك السما، شوف ابراج وحشنا. وشنو باش نخلصها؟ بالتليفون، انا ما يمكنش. انا عندي خدامه تخلصينيش. صح، وما ال application لا والو. application. شنو هي ال application؟ عاد عليه تقرا تدخل لك غير بهذا ال code. l'application؟ خاصني télécharger l'application. كتدخل نيش. بسم الله، اول حاجة بغيت نوريكم شنو هي l'appartement فين غادي يسكن علاء ديال 2025، غاية مروان. نفس المراية اللي عندهم ياك؟ نفس المراية صح؟ نفس المراية. ها oh my God، wow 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 wow، حلم من الاحلام يتحقق. wow wow بلاتي، wow wow، شنو هذا؟ شنو هذا الجمال؟ wow ما شاء الله. اوف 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 اوف. wow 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 wow، ما يمكنش. برج خليفة، اتفيق ناعس على برج خليفة، دير كلشي على برج خليفة. اهلا وسهلا، منورة منورة. wow wow، كلشي wow، البيت واعر. نشوف الغرفة ديالي والدوش ديالي داكشي تام. بعد بناي كنشوف راسي ماشي لكم les amis. شوف واش في الغرفة تاعي كنبان برج خليفة. تا هو كيبان برج خليفة، راه ما كاينش. كيبان. كيبان كلشي كيبان. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، هذا هو البيت اللي حيد بالك صراحة. هاي les amis، اول ما وصلت مشيت تقديت، تبارك الله داكشي اللي خرج عليه. قلت غادي نفطر في الدار حيت ما يمكنش انايا انا كنت شي حاجة في الزنقة. دابا في هاد الوقيته هادي ما كانت شي حاجة حاله. خديت fromage، شحال كتخيل بيض، درت هكذا باش البوطه عصباتني باش شعلات، ما كنتش عارف كيفاش كتشعل. درت هنايا اومليت ديالي، غندير الماء، غادي ندير ليفتون. خديت هنايا، خديت عيش اكتيفيا zéro كيري، خديت هاد les cakes هادو باش نحلي، باش ضروري باش ما يطيحش لي السكر. خديت هاد اللبن هذا قليل الدسم، حتى هاد الحليب هذا خديته قليل الدسم. صافي غنصاوب الطياب ديالي. احسن حاجة دابا انا نجلس مده طويلة هنايا، ماشي مده عادية، غنبقى كل نهار نصاوب الفطور ديالي. دابا اصلا هنايا العيشة، دابا غنفطر، دابا ناكل ياك، ديما غنبقى نفطر عاد نعس، نعس نفيق من النعاس نخرج ناكل شي لعيبة ولا نطيب شي حاجة، وديما العشاء في الزنقة، ولكن الاغلبية كلشي يكون في الدار بحال هكذا. ونبقى نعرض على خوله مرة مرة تجي تفطر معايا. صراحة نعرض على كل نهار عادي normal. حنايا في نفس البناية ولكن هي في بلاصة، هي خدات واحد الاستوديو فيه غير الغرفة ديالها وداكشي، mais انا خديت الدار ديالي كاملة، فيها الكوزينة فيها كلشي. صافي هكذا دابا عرفتو مزيرات بالحاج، شريت الكمون، بزار، ملحة، كلشي هو هذاك rigolo. دابا نشرب ليبتون صراحة، نشرب ليبتون ولا نشرب حليب؟ شوف هو دابا نشرب غير ليبتون صراحة باش ما نكثرش ليبتون حليب. كنت العيش الاسود باش نختار الاخر احسن. صافي ملي نصاوب الفطور نقول لكم. وهكذا الفطور ديالي واجد. يا سلام، شوفوا لي لابيض كي داير هذا في دبي. دبي، وشوفوا الفطور كيفاش داير في دبي. تقولوا انا درت فيه البارح البزار كلشي البنين، الفرماج ديالي داك الشيء، اتاي، اللبن. ملي نسالي غادي نضرب هذا اللبن هذا، نضرب شوية ديال هذا الرمان، شوية ديال ال dessert، هكذا يكون احسن فطور في العالم. يا سلام يا سلام.